كيضربني، كان تيضربني وتمشي للسبيطار حامله كل زرقاء، وغندير لك وغنفعل لك. مريض نفسانيا. واحد البنت قالت لي اكرام عاودي لينا تجربتك مع زواجك الاول. اش غنعاود لك اختي؟ اش غنعاود لك؟ اش غنعاود لك؟ منين نبدا لك؟ اش غنعاود لك اختي؟ واحد التجربة فاشلة مع انسان مريض psychopathe في راسو، كان تيسد عليا وتيقجني تيخنقني وتيضربني ودوز عليا العذاب الاليم. راه باقي ما دار لا عائلة لا الزواج لا مراة لا حتى حاجة. ناري سمعوا كاع طاقية على وجهك. وهما في المغرب وهي حاضيه واش دايرين الطاقية ولا. الغزالات ديالي اش من تجربه غنعاود لكم. انا راه نضت بكري وهربت من الدار، وجات خالتي وخالي هزوني من التحت ومشيت للمغرب. بقيت في المغرب شحال وبقى تيهدد فيا وغندير لك وغنفعل لك. مريض نفسانيا. كون بقى انا هربت قلت لكم مع بعضامي صحاح، مني هربت بعضامي صحاح راه مزيان، مني بقيت حيه راه مزيان. هو راه باقي حياته كيما هي متبدلاتش، باقي مريض. كنت en contact معاه على حساب ولدي شوية، بدا تاني تيحرشو وبدا تاني تيعمر ليه في راسو، وبدا تيقول لي مشيتي وخليتيني، انتي ما تسوايش، انتي هادي. صافي وانا نسد. صافي ملي لقيت العلاقة ما يمكنش ترجع مع داك السيد، زعما واخا انا درت حياتي وولدت وليدات اخرين وتزوجت راجل اخر وكل شيء، باقي هو مبغاش تنسالي ديك الكويعه. عاد ندير معاه contact من جديد، تيدوز واحد السيمانة normal وظريف وتيهضر عادي، شوية تيبدا تاني يعاير ويبدا يسب ويبدا صافي ما بقى فيه الكويه، ما بغاش تبرالي. صافي تيبدا يعاير وتيحرش ولدي وكل شيء. صافي وتنقطع تاني ال contact. مؤخرا تاني كنت نهضر معاهم شوية ونقطع تاني ال contact. تا الدري تيكبر ويدبر راسو، بغا يجي عندي مرحبا به، ما بغاش يدبر راسو، خاصو غير يكبر. لا كبر ولدي منين يكبر غيمشي غير لل questure، يمشي غير البلاصة ديال البوليس، الكوميساريه، ويدخل تما ويشوف التقارير. يمشي للسبيطار حامله كل زرقاء. وكانت هذاك في الاول ما كانوش يقولوا والو الاطباء، ولكن من بعد الطبيب والفرمليه هما اللي ماشي برقوا، هما obligatoires عليهم يقولوا للبوليس راه تجي عندنا واحد السيدة حامله وكل عامرة بالضرب مضروبة. هما اللي ومن بعد كانوا داروا معايا انا البوليس. كان واحد المرة ثاني تعدى عليا وكان مشيت عند البوليس وداروا معايا محضر ودرت ليه دعوه، درت دعيته. صافي من تما هادشي كامل ما مصروتش ليه وعلاش ندعيه وبزاف ديال الحوايج، دعيته وصافي. وكانوا حكموا عليه بعامين ديال حبس الدار، دوز عامين ديال حبس الدار. ولكن راه ماشي غير حكموا عليه بعامين، راه حتى شافوا العذاب الاليم اللي دوز عليا. وهذيك الكوميسير هذيك الكوميسيره ديك الشرطية اللي كانت هي ال commissaire ديال واحد ال squadra تما، شدات معاها الضد، قالت لي والله تنتخلص لك منه، وبقات تتخلصات منه. دوز 16 يوم في الحبس وعامين كاملة ديال حبس الدار مع ال permiso انه يمشي للخدمة، تيمشي للخدمة وكي تيرجع في الوقت، وعامين ديال حبس الدار اللي دوز. مزيانه البو. دابا كلشي يفوت نسكر ونسالي. دابا كلشي فات صافي الحمد لله. هذا الراجل الله يعمرها دار، الراجل ديال دابا عارف المرض ديالي، متقبلو بزاف ديال الحوايج، الحمد لله الحمد لله. اش قلتي امي؟ كلي بحالك ما يشريش الزيت ديال الكالوريه. علاش زعما؟ على راجلك الاول خصني نشري زيتها من عنده. ايوا راجلي الاول اش بغينا نديرو ليه؟ دوزو علينا قليل. قالت لي بحالك ما يشريش من عند الكالافريتي. لي بحالك ما يشريش من عندهم الزيت. صراحة دوز عليا ولد الحرام، دوز عليا العذاب الاليم اللي ما تخيلش لكم في البال اش كان تيدير ليا، ما طاحش لكم في البال داكشي اللي كان تيدير. كاين هربت. وسلكت بصحتي وبعضامي وما كورونا. وكان يدود شحال من عام هذا، كان تيعيط على ماما مسكينه وبقى يدير ليها الاصوات في التليفون ديال هذوك تيموتوا، تتخلع تتقول ناري راه تيقتل فيها. دوز عليا العذاب الاليم، العذاب الاليم. هاي. Review ما سطي حاجه. شاري هذه من Temu. عاد Temu راه خارج على عباد الله، انا ما تنشريش منه، فيه غير التخربيق. هذه قال لك لاله تتنقي الزريعه. نقات. قال لك شرا هذه باش نقي بها الزريعه. ما صاب حاجه. تخربيق تخربيق تخربيق، والو. عندك تمشيو تشريو هادشي من Temu، راه عاد تخربيق. Hi Livio. Hi. La smetti di comprare cazzate? Sei tu che non me lo dici a me. Sì, Proprio sono io tu. che ce lo dico io. Eh. قلت لي واش بركة من تشري التخربيق؟ قال لي Le mie cazzate costano 10 euro, le tue costano 1000. La differenza è questa. قال لك التخربيق ديالي ب 10 اورو، التخربيق ديالك ب 1000 اورو. No, io se compro, compro vestiti, compro roba bella. E poi le metti scarpe. nell'armadio e non te li metti. No, le metto, le Basta, metto. Quando? Clea Kenzo. Nein. خصني نوض نضربها بواحد التعكيره تكون فعلا تاركه. فمي ازرق، خاص العكر ياك الشعيبيه، خاص العكر الشعيبيه ياك. شعيبيه كاع ماشي تسمعني دايرة الكيت. شنو؟ والو والو. لعب ولا شنو؟ والو. سمعت شعيبيه شنو؟ قلت لك واش خاصني العكر؟ ايوا ولا بغيتي؟ ما بغيتش. امي تتقول لي دير العكر دير العكر. انا درت بالحالة الشعيبيه صافي مزيان هكا. مزيان. انا درت بالحالة، غندي ولدي ال training عنده الكيك بوكسينغ، ومن بعد غادي نمشي انا وليفيو نديو عند واحد صاحبو بغى يبات عنده، ومن بعد غنمشيو نتعشاو. تمشي معانا اختي؟ لا اختي. تقول لك الماكلة ديال ال restaurant مالحة عليا. علاش؟ ولا ما نمشيش، اش نمشي ندير؟ الجبيده اللي درت لها الشعر راسي ولا تيبان مقنت. ما قنت لي على مزينة. ربي يخليك امي، ديما تطلع عليا المعنويات. او الغزالات ديالي، الروينه بحرا جيت مشيت صايبت الضفيرات وتقديت وجيت. كي جاوني الضفيرات درتهم اليوم nude. مالك الشعيبيه مالك؟ ويلي ويلي. مالي؟ ايوا البارح تقدينا، كنا تقدينا. ايوا راه ما تنكون ناسيه النص. عيقت. قاعدين تلحقوا تحطوا. عندي الكارطه ديال الشبيله هي باش نتقدى، تتقداش بديالي.